لا انا لا يمكن اقول لحد خالص اللي انتي قلتهولي واوقعك في مشكله، ده انتي حبيبتي. لا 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 لا، مين اللي قالك انك بتمثلي الشر حرفيا؟ انت كده هتتقفشي واحنا هنقفشك. الاشرار بيبقوا موجودين حوالينا وعادي واحنا ما بنعرفهمش، امال هنتصدم ازاي؟ الضحكات الشريره المتقطعه دي كانت ايام رايا وسكينه، دلوقتي الاشرار زيهم زينا عادي، وبالعكس مش عارفين ان هم اشرار، بيبقوا فاكرين ان هم طيبين وان احنا اللي اشرار. خد يا حبيبي اللي انت عاوزه، انا هكتب كل حاجه باسمك وهديلك باسورد الخزنه كمان. مين اللي فهمكم اللي بيمثل الطيبه لازم يبقى اهبل ومؤدب وصوته واطي وبيقول يا امي بدل يا ماما؟ طيب عادي جدا ممكن يتعصب ويعلي صوته، ما هو بشر مش ملاك. وعشان تبقى طيب قوي لازم تبقى اهبل قوي. نفسي اعرف مين اللي فهمكم ان الطيبه والشر لازم تبقى في قالب معين وليها مواصفات محدده. الشرير يقعد يمثل بالطريقه دي، والطيب لازم يبقى ساذج. ومع استمرار الصراع بين الخير والشر لازم الخير اللي ينتصر في النهايه، ولازم نرسم البسمه على وجوه المشاهدين. اكتبوا لي في التعليقات مين عمل ادوار خير او شر في دراما رمضان واقتنعتوا بيه، ومين ما اقنعكوش.